Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Bienvenue à toutes et à tous. À la présentation d'un cours très intéressant du français pour les troncs communs. Et pour toutes les filières, quelles que soient scientifiques ou littéraires. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مرحبا بالجميع. في هذا الفيديو غادي نحاول انني نشرح لكم درس مهم جدا في الدروس ديال الجدع مشترك، سواء كان علمي او كان ادبي. في هذا الكتاب هذا مخصص للجميع، يعني جميع الشعب pour toute filière. C'est un cours consacré pour définir les genres. C'est un cours qui est consacré pour définir les genres et les types de textes. Je vais le diviser en deux. Une moitié pour définir les caractéristiques des genres, de chaque genre des genres littéraires, et l'autre moitié c'est pour définir les caractéristiques des types de textes. غادي نحاول اننا نقسموا الدرس لجوج اجزاء، نص باش نشرحوا المميزات ديال كل نوع ادبي وشنو هما المميزات اللي كيميزوا كل نوع ادبي، ونص الاخر باش نحددوا كيفاش ممكن اننا نعرفوا من خلال المميزات ديال كل نوع نص، نحددوا كل نص بالنوع ديالو اللي على حسب المميزات اللي كيميزوه. Alors j'ai déjà mis j'ai déjà expliqué le cours à travers l'explication des pages 10, 11, 12, 14 et 15 que vous avez sur ma chaîne. Déjà انا شرحت هذا الجونغ، دخلنا نيشان مباشرة في الموضوع، ولكن ما حطيناش لي كريتير ولا لي كاركتيرستيك ولا لو روبير كما هما دايرين هنا، لي روبير pour définir chaque genre ou chaque type de texte. Donc هنا غادي نحاول انني نعاود نشرح ونحط يعني لي روبير، يعني بحال قلتوا الركائز الاساسيه باش انكم تعرفوا تحددوا كل جونغ على حده وكل تيب على حده. Donc afin de reconnaître les différents genres et identifier les caractéristiques des principaux types de textes. Donc il vous suffit de révisiter et de regarder une autre fois les vidéos qui sont mises en ligne déjà précédemment sur ma chaîne. Déjà نحطيتهم. Donc pour avoir un repère stable ou plutôt des repères stables, je vais vous réexpliquer un petit peu les caractéristiques de chaque genre et celles de chaque type de texte. نحاول انني نشرح لكم كل جونغ كيفاش كيتميز وكل تيب باش كيتميز، ومن بعد نتوما غادي نديروا ان بتيت ابليكاسيون في هاد اكتيفيتي دو سوتيان اللي كنتو طلبتوا لي لا باج 43. Alors عندنا لي جونغ، on a en général 4 genres littéraires. عندنا roman، عندنا لو جونغ الاولاني اللي هو الرومان اللي كي انكلو des sous-genres بحال conte, nouvelle, autobiographie etc. عندنا لو جونغ الاخر تياتر، بويزي، وعندنا ليساي. هنا 4 جونغ اللي هما معروفين بزاف واللي هما الانواع الادبيه الكبيره، وكل نوع ادبي بطبيعه الحال فيه انواع اللي هي تحت منه، يعني دي سو جونغ، ولكن حنا دابا غنقراو غير لي جونغ الكبارين، وكل جونغ عنده دي كاركتيرستيك خاصين به. من لي كاركتيرستيك باش نقدروا نحددوا كل جونغ على حسب لي كاركتيرستيك ديالو، نقدروا نعرفوه من لا فورم، le contenu, l'énonciateur ou le visé. C'est-à-dire ان كل جونغ عنده واحد الفورما خاصه به. بحال باغ اكزومبل لو رومان سي ان ريسي اون بروز، كتلقاو الرومان شنو بالعربيه وهي الروايه، تياتر هو المسرح، بويزي هي القصيده، ليساي هو واحد بحال قلتو اطروحه ولا شي حاجه كتقدمها علميه. الوغ بالنسبه لا فورم ديال الرومان كيكون اون جينيرال سي ان ريسي اون بروز، كيكون الرومان بصفه عامه الروايه كتكون على شكل نثر، دائما كتكون مكتوبه على شكل نثر ديال الفورما ديال الكتابه. لا فورم ديال التياتر سي يعني كيكون ان ديالوج ولا دي ديالوج اون بروز ولا اون فير. التياتر ممكن هو كيكون حوار، ويقدر يكون اون بروز على شكل نثر، او يقدر يكون على شكل فير. اون جينيرال
التياتر اللي كيكونوا مكتوبين اون بروز هما التياتر، هو المسرح الجديد، المسرح ديال القرن العشرينات، المهم المسرح اللي جا من بعد لو تياتر كلاسيك. كاين عندنا لو تياتر اللي هو اون بروز، اون جينيرال هو التياتر اللي كنعاصروه لي كونتمبوران دابا. كذلك عندنا لو جونغ ديال البويزي، لا فورم ديال لا بويزي كتكون باينه. اون جينيرال لا بويزي القصيده كتكون سوا مكتوبه اون فير، يعني على شكل شعر كلاسيك، اما كلاسيكي اما ليبر. بارفوا كنلقاو دي بويزي اون بروز بحال عند شارل بودلير. عندنا ليساي، سي ان تكست اون بروز، سي ان تكست où on va défendre واحد une théorie اللي كنحاولوا نقدموا فيه و présenter une théorie et on va la défendre par des arguments. كيكون عندك واحد الاطروحه مثلا ولا شي حاجه، شي نظريه علميه ولا شي حاجه، وكتحاول انك تدافع على ديك الحاجه بحجج اللي هي تكون بيرتينونت. بالنسبه للفورما هي باينه. ممكن غالبا الروايه قلنا كتكون على شكل نثر. التياتر اون جينيرال كيكون ديالوج، حوار ما بين دي ريبليك، حوار ما بين شخصيات. والبويزي كتكون على شكل دي فير اون جينيرال، بارفوا كيكون على شكل بروز بحال بالنسبه لشارل بودلير باغ اكزومبل، عطيتكم غير مثال. وليسي قلت لكم على شكل بروز. ندوزو لا بارتي ديال الكونتوني، شنو هو المحتوى ديال كل جونغ من هاد لي جونغ. عندنا مثلا لو رومان كيكون فيه غالبا قصص خياليه، دي زيستوار فيكتيف او ريال بارفوا حتى حقيقيه. كيكون فيه دي بيرسوناج، شخصيات كنهضروا لو ناراتور الراوي كيهضر على شخصيات وكيهضر على الاحداث اللي كيقوموا بهم ديك الشخصيات، لي زيفينمون دي زاكسيون ديال ديك لي بيرسوناج. بالنسبه للتياتر سي هيستوار فيكتيف، حتى هما كيكون فيه قصص خياليه، فيه شخصيات، فيه افعال، فيه واحد القصه محدده وحده مثلا ولا بزاف القصص، فيه عقده، فيه نهايه العقده. يعني التياتر كيكون مقسم لخمسه الاجزاء مهمه. كيكون ليكسبوزيسيون، تقديم ديال الشخصيات والاحداث ولا لانتريغ، ومن بعد كتجي لو نو، ومن بعد كيجي لو دينومون، ومن بعد كتجي لا سيتوياسيون فينال ولا كنسميوها ماشي لا سيتوياسيون فينال ولكن لا فان اون جينيرال. دونك بالنسبه لا بويزي لو كونتوني، يعني المحتوى ديال لا بويزي كيكون يعني الشاعر لو بويت il évoque des sentiments, des émotions, des idées. كيحاول انه يبريزونتي واحد الحاله، واحد ممكن يقول حتى قصه، كذلك ممكن تكون حتى قصه، وخاصه في الشعر بالنثر كييفوكي فيهم لو كوتي سونتيمونتال ولا ايموشنيل. ليساي قلت لكم هو يعني اون بريزونطاسيون ديال لي تيز، كيكون فيهم دي زيدي، افكار، دي زارغيمون، حجج، امثله، دي زيكزامبل. دونك انت كتحاول تقدم واحد الاطروحه ولا واحد اون جينيرال، وكتقدم باش تقدمها وتدافع عليها كدير كتبين افكار ومدروسه بطبيعه الحال وامثله. بزاف منكم اللي قالوا لي لا كاليتي ديال لا فيديو عندي ناقصه. دونك انا كنحاول انا على حسب انا كنصور غير بالتليفون، كنحاول انني نعلي يعني لا كاليتي ديال لا فيديو. دونك هذا هو جهدي. المهم الا عندكم شي اقتراح، انا كاين دي زابليكاسيون اللي كيرفعوا من الجوده ديال التصوير، ما تبخلوش عليا، حطوهم لي في لي كومونتير وشكرا. بالنسبه قلنا لا فورم، قلنا لو كونتوني، قلنا لينونسياتور. شكون هو لينونسياتور؟ هو داك الشخص، هو الشخص اللي كيقدم المحتوى ديال ديك لو رومان. مثلا في لو رومان، في الروايه غالبا كيكون عندنا لو ناراتور هو اللي كيحكي لنا القصه، لوتور هو اللي كيكتب القصه، ولو بيرسوناج هو اللي كيقوم بالدور في ديك القصه. داكوغ. لو تياتر ما كيكونش عندنا لو ناراتور. لو تياتر كيكون عندنا دي بيرسوناج، كيكون واحد نقولوا له لو دراماتورج هو الكاتب، لو دراماتورج هو الكاتب ديال المسرحيه، ولكن ما كيبانش في المسرحيه ديالو المكتوبه بالحق. اللي كيبين داكشي اللي تكتب هما البيرسوناج اللي كيلعبوا ديك الادوار اللي هو كتبهم. وكيكون عندنا لو ميتور اون سين، لو ميتور اون سين هو المخرج اللي كيوري للشخصيات كيفاش خصو يمثل، مثلا كيفاش خصو ينطق ديك لا ريبليك، كيفاش خصو يوقف، كيفاش خص
تكون لا بوستور ديالو، كيفاش يكون لو فيربال و البارافيربال ملي يقدم ديك ليفينمون اللي هو غيلعبو، ولا ديك لو رول اللي غيلعبو هو في ديك المسرحيه. عندنا لا بويزي، شكون اللي كيهضر، شكون هو لينونسياتور في لا بويزي، سميتو لو بويت. عندنا ليساي هو لوتور، هو الكاتب. ليساي هو الشخص اللي كيكتب ديك لا تيز. ندوزو لا بارتي ديال الفيزي، يعني المبتغى من ديك لو جونغ. منين نهضر على لو رومون ولا لي سو جونغ ديالو، شنو الهدف اننا نكتب ديك لو رومون؟ سي بور راكونتي، باش نحكي شي حكايه، كابتيفي، ديفيرتير، كريتيكي، فير ريفليشير، تيمواني، بروندر بوزيسيون. كاين بزاف ديال لي فيزي، سا ديبون شنو باغي يقدم ديك الكاتب. سوا باغي يحكي شي حكايه، بغا يشد الانتباه القارئ عنده، ديفيرتير انه يكون يعني قصه اللي كتحي مثلا ان كتنشط الانسان ملي كيقراها، كتفرح ملي كتقرا ديك القصه، كيعجبك الاحداث اللي فيها، يعني فيها شي حكايات مثلا خياليه كتخليك انك تعيش في واحد العالم ديال الخيال، وكتحس براسك انك باغي تقراها وكتنشط ملي كتقراها. كريتيكي، ولا ممكن انه يكون كاتب كينتقد واحد الحاجه في المجتمع ديالو ولا في المحيط اللي هو عايش فيه. فير ريفليشير، ممكن انها تكون قصه، تكتب قصه ولكن اللي هي المعالم ديالها ما مفهوماش، مثلا كيكتب قصه وكيخلي القارئ هو يحكم منه لراسو. témoigner prendre position، ممكن ديك الغومون يكون هو ان سورت دو témoignage هيستوريك. باغ اكزومبل مثلا نكتب على شي حدث داز شحال هادي، وغيولي ديك الغومون عباره عن شاهد على داكشي اللي وقع. دونك هذا بالنسبه لا فيزي. بالنسبه لا فيزي ديال التياتر، يعني الهدف من التياتر، témoigner, émouvoir, critiquer, dénoncer, divertir، تقريبا نفس الشيء. Poésie, émouvoir, suggérer, dénoncer, critiquer. Essayer, convaincre et persuader. داك بالنسبه لهاد لي 3 جونغ الاولى غالبا كيكونوا باش ان الكاتب كيحاول. بالنسبه للغومو كنقولوا لوتور، بالنسبه للتياتر كنقولوا دراماتورج، بالنسبه للبويزي كنقولوا البويت اللي كيكتب، بالنسبه لليساي كنسميوه لوتور. دونك ليساي راه باين، ليساي ملي كتقدم شي اطروحه دونك كتبغي كونفانكري، تقنع هذاك اللي قبالتك، لو بيرسوادي بواحد الحجج وبدي زيكزامبل على داكشي اللي غتهضر عليه. اما بالنسبه لهاد البويزي والتياتر والغومون، دونك تقدر تقنع تقدر ما تقنعش على حسب الهدف ديالك انت من داكشي اللي غتكتب، ولكن كتقدم واحد العمل فني اللي من خلاله ممكن انك سواء تحرك المشاعر، ايموفوار لي سونتيمون ديال لو ليكتور، ولا انك تسوجيري دي سوليوشن، تسوجيري مثلا شي حوايج، حلول مثلا ديال شي حاله مثلا وقع في المجتمع. دينونسي يعني تحاول انك دينونسي، يعني بحال قلتي دينونسي يعني مثلا شي حوايج كيوقعوا وانت ما عاجبينكش، وكتحاول انك تقول هذيك الحاله ما خصهاش توقع. باغ اكزومبل مثلا الحاله دابا اللي واقعه في المغرب ديال الاغتصابات المتكرره اللي ولينا كنسمعوا عليها يوميا ديال الاطفال، وهادي هادشي ديال لا بيدوفيليا. دونك باش مثلا يجي شي كاتب مثلا معروف ولا غير معروف، ممكن انك تكتب كتاب ولا قصه اللي غتروي فيها الحكايه ديال شي شخص اللي هو مثلا تعرض لهذا العنف، هذا مثلا هذا لو جونغ دو فيولونس اللي تعرض ليه، وكتحاول انك تقول تقدم دينونسي هذا الفعل، هذا الحاله، يعني كتحاول انك يعني دينونسي يعني انت ضد هاد البيدوفيليا، وكتحاول تقدم واحد المعاناه الشخصيه ديال واحد البيرسوناج من خلال ان الناس ملي يقراو كيبقى فيهم داكشي، وكتحاول انك تحرك فيهم المشاعر ديال ان داكشي ماشي مزيان، داكشي قبيح، خاص بنادم يتراجع على هادشي هذا، على الافعال الخايبه. باغ اكزومبل عطيتكم غير مثال. دونك بالنسبه لي جونغ، الانواع الادبيه هما الانواع الكبيره اللي هما كيجمعوا لي تيب دو تكست كاينين وسط لي جونغ. لي جونغ هما الانواع الادبيه اللي معروفه بصفه عامه، واللي دابا هادو هما لي كريتير، هادو هما لي كاركتيرستيك ديال كل جونغ. مثلا انا ملي تحط قدامي شي تكست غيقول لي هاد التكست واش الى بارتيان، واش كينتمي
لو رومان ولا التياتر ولا البويزي ولا السي. اول حاجه شوفوها هي لا فورم، الفورما ديال داك التكست كي دايره. باغ اكزومبل نعطيكم مثال، ملي ندوز هاد لي تكست هادو انا يلا غادي نجي نقرا. باغ اكزومبل هنا غندير عندي باغ اكزومبل حتى الكاتب، ممكن تعرف الكاتب، الاسم ديال الكاتب تعرف ان غالبا كيكتب تياتر. باغ اكزومبل ملي نجي نشوف انا جون اونويل، هاد جون اونويل سي ان دراماتورج نيشان، اذا هذا راه مسرحيه. نشوفوا الفورما باغ اكزومبل، الفورما هنا عندنا دي ديداسكالي، هما لي ديداسكالي هنايا. عندنا هنايا ان الاسماء يعني ديال البيرسوناج، لا غرامير كري انطوان لا غرامير. دونك هنايا لي شونج دو بارول، تبادل الحوار، واحد كيهضر الاخر كيسكت، الاخر كيهضر كيجاوب. دونك هنا هذا سي ان ديالوج. من خلال هاد الفورما هذه ديال هاد الديالوج هذا كنقول هذا سي ان تكست كي ابارتيان ا اون بييس دو تياتر ديال واحد المسرحيه. دونك لو جونغ ديال هذا سي ان تياتر لو جونغ. ولكن ملي نجي نهضر على لو تيب شي حاجه اخرى، لو تيب واش اخرى. دونك انا دابا غنهضر غير على لو جونغ، النوع الادبي. نشوفوا باغ اكزومبل هذا لو تكست دو la libre communication des pensées et des opinions est un des droits les plus précieux. L'homme tout citoyen peut donc parler et écrire. donc هنا شي واحد كيهضر على التواصل الحر، يعني على حرية التعبير وعلى هذا الشيء. déclaration des droits de l'homme et du citoyen. هذا المهم ماخذ من واحد الارتيكل ديال حقوق الانسان والمواطن انه يعبر ويعطي حرية التعبير. باغ اكزومبل هذا هنا كيحاول انه يبين ان كل سيتويان عنده الحق في التعبير وكيبغي يكد دي زارغيمون. هذا سي ان تكست كي في بارتي ديال ان اساي، ماشي رومان، ماشي تياتر، ماشي بويزي. الفورما ديالو ديجا ماشي بويزي ماشي تياتر، ما كاينش حوار. الغومون ممكن نشك فيه، ولكن ملي غنقراه غنفهم انه علاش كيهضر. دونك هذا كيحاول يبين ان المواطن عنده حق التعبير. وهنا راه هاد التكست هذا سي ان اساي اللي فيه دي زارغيمون. هنا باغ اكزومبل تكست 3 ما مير ايتي اسيز دون لو صالون اي فيرسي لو تي دون مان. دونك هنا كيعاود شي واحد كيحكي لينا على مو وعلى، وغادي تجيو تشوفوا العنوان ديال الكتاب سميتو اونفونس والكاتب ليون تولستوي. دونك هنا هذا سي ان تكست كي في بارتي ديال ان رومان، ديال واحد الرومان يقدر يكون اوتوبيوغرافيك، يقدر يكون يعني ميموار، يقدر يكون نوفيل، يقدر يكون ان كونت، ça dépend de quoi. هذا c'est un texte qui fait partie d'un roman parce que l'auteur ou le narrateur il raconte des faits، يعني كيعاود لنا كيحكي لينا une histoire كي سوا فيكتيف ولا ريال ما كيهمناش، ولكن هو كيعاود لينا هنايا قصه. قلت لكم ان ممكن التياتر حتى هو نعاودو فيه قصه، وحتى البويزي ممكن تعاود فيه قصه، خاصه البويزي المعاصره. ولكن الغالب الامر لو ميور جونغ بور راكونتي دي زيستوار سوا فيكتيف و ريال هو لو رومان ولي سو جونغ ديالهم. داكوغ. بالنسبه للتياتر كيكون قصه، كتكون واحد لانتريغ، ولكن كتكون بشكل غير مباشر كتفهمها من خلال الحوار ديال الشخصيات. ماشي بحال الغموض اللي كتحس ان شي واحد كيعاود ليك اللي هو الراوي اللي كنسميوه لو ناراتور. واليوم بعض الاحيان كاين شي بعض النقاد اللي كيعتبروا لو ناراتور سي ان بيرسوناج. الوغ دونك انا فهمتوا كيفاش. دابا هذا هو لو جونغ يعني النوع الادبي اللي كينتمي ليه النص. بالنسبه ملي غنجي ندخل لكم انا لو تيب دو تكست، كاين عندنا 5 ديال لي تيب. عندنا لو ناراتيف، ديسكريبتيف، ارغيمونطاتيف، اكسبليكاتيف، انجونكتيف. هادو بخمسه ديجا شرحتهم، جي ديجا اكسبليكي سور ما شين. باردون اسمحوا لي. وكل جونغ كل تيب دو تكست عنده واحد الخاصيات الكاركتيرستيك ديالو الخاصين به. دونك اون جينيرال باش تعرفوا ان تكست الي ناراتيف و نو، دونك كاين عنده دي زانديس، كاينين دي زانديس. باغ اكزومبل لو تكست ناراتيف كيكون سي ان تكست كيكون واحد النص اللي فيه لي طون دي ريسي اللي كنتو قريتهم في التاسع. طون دي ريسي بحال لامبارفي، لو باسي سامبل،
كيكون عندك دي سوكسيسيون دي زيفينمون تتالي الاحداث، شيما ناراتيف، انديكاتور سباسيو تمبوريل، لي زانديس دينونسياسيون، بوين دو فيو ناراتيف. دونك هادو هما لي زانديس المؤشرات اللي كيبينوا على هذاك ناراتيف ولا لا. اون فوا تشوفوا لي طون دو ريسي لامبارفي الباسي سامبل وتلقاو توالي الاحداث، وعندكم لي زانديكاتور سباسيو تمبوريل، لي زانديكاتور المؤشرات اللي كيبينوا على الزمان والمكان، les indices d'énonciation, les points de vue narratifs. Les indices d'énonciation, c'est-à-dire qu'il y a un énonciateur qui est le narrateur qui يروي لكم ديك الحكايه، وكاين دي بيرسوناج اللي هما كيلعبوا ديك الدور، وبطبيعه الحال كاين واحد لو ريسيبتور اللي هو اللي كيستقبل داك لو ميساج اللي هو لو ليكتور. دونك هذاك سي ان تكست ناراتيف، ولو تكست ناراتيف الهدف ديالو سي بور راكونتي، كيحكي تيمواني، يشهد على واحد الحادثه وقعات ولا شي حاجه، انفورمي، يكون دور عنده ديال لانفورماسيون، كيعطيك واحد لانفورماسيون ايموفوار، يعني يحرك فيك واحد المشاعر خاصه. مثلا دينونسي قلت لكم هو انه يدحض واحد الفكره معينه ولا واحد التصرف، واحد الكومبورتمون اللي كاين في المجتمع. ديفيرتير مثلا انه يحاول انه يرفه هذا على الليكتور. بيرسيادي يقنع كذلك. ممكن التكست ناراتيف، التكست ناراتيف راه كاين في هاد لي جونغ تقريبا كاملين، خاصه التكست ناراتيف كنلقاو في لو رومان، ممكن يكون حتى في التياتر، ممكن يكون في ليسي، ولكن غالبا كيكون في لو رومان. داكوغ. باغ اكزومبل انا قال لكم لو تكست ناراتيف كنلقاوه غالبا في لي رومان، في لي كونت، في نوفيل اوتوبيوغرافي. يعني في التياتر بويزي ليسي يعني ما غتلقاوهمش، وإلا تلقيتوهم غير باغازار ممكن يكون، ولكن ماشي دائما، غالبا كيكون في لو جونغ ديال لو رومان. لو تكست ديسكريبتيف، نص النوع ديال لو ديسكريبتيف اللي كنت شرحت لكم من قبل. كل تيب من هذه تيب راني شرحتهم في القناه عندكم في القناه. تكست ديسكريبتيف كيكون من المؤشرات ديالو كيكون عندنا présent temporel, imparfait, indicateur de lieu, caractérisation, point de vue, descriptif. En général كيكون عندكم le temps ديال l'imparfait, le temps ديال la description، كيكون عندك des indicateurs de lieu، الاماكن، مؤشرات كتدل على الاماكن ولا على البيرسوناج. تمييز الكاركتيريزاسيون، يعني كتحاول انك توصف ديك المكان ولا ديك الشخص ولا ديك اي حاجه، ديك الصوره. وكيكون عندك ان بوين دو فيو ديسكريبتيف، كيكون عندك واحد وجهه نظر وصفيه، كيكون فيه الوصف، ديك التكست كيكون وصفي فيه الوصف. لا فيزي ديالو الهدف هو انه يوصف لنا اماكن، اشياء، شخصيات، دي زوبجي، دي بيرسوناج ريال او ايماجينير. يقدر يكون داك الشيء خيالي، يقدر يكون واقعي. فير فوار كريي اون امبرسيون ارغومونتي، يعني يحاول انه يخلق واحد الانطباع عند القارئ من يقرا. وغالبا هذا لو تيب دو تكست، هذا ديسكريبتيف حتى هو كيكون غالبا في لي رومان، وبارفوا كنلقاوه في لي مانيوال دو سيونس و جيوغرافي ليستوار، يعني كنلقاوه حتى في لي مانيوال سيانتيفيك. قلنا الارغيومونتاتيف هو النص الحججي، هو نص اللي كيكون فيه واحد الاطروحه اللي كيحاول مثلا الكاتب ديال اللوتور ديالنا يقدمها عن طريق ويدافع عليها عن طريق دي زارغيوم، حجج ديال ليان لوجيك، كيخدم روابط منطقيه بين ديك الحجج، كيخدم ديك زيكزامبل دي زانديس دينونسياسيون. لي زانديس دينونسياسيون ملي نقول لكم لي زانديس دينونسياسيون سيتادير كي ليميتور و لو ريسيبتور و لو ميساج ايمي، شكون هو اللي كيعطي الميساج، مثلا هو لوتور. لو ريسيبتور شكون هو هذاك اللي غيتلقى داك الميساج اللي هو القارئ، وشنو هو الميساج اللي باغي يوصل، وكيف اترافير كوا الى كيفاش مثلا اترافير كوا الى ايمي داك الميساج، كلي لو كانال دو سو ميساج، شنو هو الطريقه باش وصلنا الميساج، عن طريق الكتابه ولا عن طريق التلفازه ولا عن طريق بحال دابا مثلا انا كنشرح لكم هذا الدرس ولكن عن طريق واحد طريق الفيديو. دونك انا كنوصل لكم دونك ان ميساج اوديو فيزوال، دونك هذا هو القناه. ولو كود اللي كنخدمو يعني كيفاش دايرو، كيفاش وصل هذا الميساج، اش من كود استعملوا، واش باللغه لا لونغ ولا خدم دي سيني، ولا اش من كود استعمل باش يوصل هذا الميساج، شنو هذا الكود، اش من لغه لا لونغ اللي خدم بها، واش باش هضر. داكوغ، هادو هما لي زانديس دينونسياسيون. عندنا ليكسبليكاتيف، سي ان تكست اكسبليكاتيف، سي ان تكست
كنخدموا فيه غالبا لو بريزون temporel de vérité générale. C'est un texte اللي كتلقاو فيه تعاريف دي ديفينيسيون دي زيكسبريسيون introduisant l'explication. كتلقاو بزاف لي ليان اللي كيعبروا على الشرح اون ايفي سيتادير بحال هكا. وكذلك هاد لو تكست اكسبليكاتيف. دونك هنا لوتور كيحاول انه يشرح واحد الحاجه ملي كيهضر عليها. هاد لي تكست اكسبليكاتيف غالبا كنلقاو في لي سي دي ديكسيونير les manuels في les revues scientifiques. mais parfois le texte explicatif ممكن تلقاوه حتى في les autres genres ولكن ما كيكونش طاغي. فهمتي بحال دابا مثلا لو رومان كيكون طاغي فيه لي تكست ناراتيف ديسكريبتيف. في ليساي كيكون طاغي فيه يعني غالب فيه لارغيمونطاتيف او ليكسبليكاتيف. في لو تياتر كيكون غالب فيه تا هو هذا تقدر تلقى فيه الناراتيف والديسكريبتيف والارغيمونطاتيف والاكسبليكاتيف والانجونكتيف. تقدر تلقى ان سو جونغ تلقى فيه هاد لي تيب دو تكست كاملين. ماشي ضروري تلقى لو جونغ ضروري خص يكون فيه غير الناراتيف ديسكريبتيف لا. دونك الا قريتو دي زوفراج قريتو كتوبه غادي تكتشفوا لكن سي زامي ضروري غتقراو ديك لي زوفراج اللي عندكم غادي تكتشفوا انه يعني ان سو جونغ كتلقى فيهم هادي تيب كاملين. داكور. وكاين عندنا لانجونكتيف هو لو تيب انجونكتيف هو لو تيب اللي كيكون فيه لامبيراتيف كيكون فيه لوردر الامر بحال ديك راني شرحت لكم عطيتكم مثال في لابارتي ديال دكتور كنوك. عجبني هذيك المسرحيه ديال دكتور كنوك هذه راني ديجا شرحتها وراه حطيتها لكم في القناه. المهم نشوف مشات الصفحه. الو دونك هنا هاد لانجونكتيف غالبا فوقاش كنخدموه في لي زانونس في الاعلانات في لا بوبليسيتي في لي كونسيني في لي روسيت في لي مود دومبلوا في لي زافيش لي زوردونونس ميديكال. داكور. مثلا في لو جونغ ديال التياتر غادي يكون باغ اكزومبل عطيتكم مثال دكتور كنوك. سي ان دكتور qui donne à ses patients des consignes et des ordonnances médicales كيعطيهم اوامر وكيعطيهم نصائح طبيه باش انهم يتعالجوا. دونك هنا سي مثلا ديك لو تكست هو راه كينتمي لو جونغ تياترال وفي نفس الوقت كنخدموا لو تكست انجونكتيف فيه الاوامر كيامر مثلا لي كليون ديالو ولا لي باسيون ديالو هاش خص يدير هاش ما خصوش يدير. باغ اكزومبل في لي زانونس مثلا اعلانات كيقول لك اعلان مثلا ها كيفاش خصك دير هذه ها كيفاش خصك دير هذه. مثلا في لي مود دومبلوا هما داك بحال باغ اكزومبل شريتي شي اباراي باغ اكزومبل تليفون شريتي جديد كتلقى واحد الورقه كيوريك كيقول لك ها كيفاش غتخدمو. هذاك الشيء اللي مكتوب تما سميتو لو مود دومبلوا كيفاش تخدم. داكوغ. الوغ هنا مثلا هاد لي تكست هادو بخمسه بهم كل واحد فيهم كينتمي لواحد لو تيب. عطيتكم مثال فهاد لو تكست 3 سي ان تيب ناراتيف ديسكريبتيف. علاش؟ لان تلقاو هنا لامبارفي لو باسي سامبل هنا كيحكي لينا كيعاود لينا. كتلقاو هنا فيرسي كولي لامبارفي دونك il raconte il décrit en même temps كيعاود لينا وكيوصف في نفس الوقت. دونك هذا سي ان تكست ديسكريبتيف ناراتيف. ممكن يكون تكست واحد يقدر يكون فيه جوج ديال لي تيب. داكوغ. هنا باغ اكزومبل عندنا هاد لو ديالوغ هذا في البياس دو تياتر. لا غران مير كري جو تو بارل as-tu fait tes devoirs Antoine واش درتي الامتحانات ديالك الواجبات ديالك. وي بون مامون tes mains sont propres donc oui bonne maman. دونك هنا هذيك كتسولها واش درتي واش فعلتي واش تركتي. دونك هنا كاين اون سورت دانجونكسيون واحد النوع من الامر ديال لوردر. دونك كاين لانجونكسيون هنا كاين لانجونكتيف لو تكست دي انجونكتيف و en même temps c'est un texte qui appartient au genre littéraire يعني اللي هو لو تياتر. وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الكور هذا مزيان. ودابا كونوا على يقين هذا الدرس جد مهم لانه غيتحط لكم في السيزيام وكذلك في السانكيام اللي دوزتوا امتحانات ان شاء الله. يتحط لك تكست وغيقول لك واحد تكست وغيعطيك الاسئله ديال الكومبريونسيون شنو قال هذا لهذا وهذا اش كيجي لهذا وهذه كيفاش دايره شحال في عمرها وكي داير. المهم
اسئله اللي هي بديهيه ديال كومبريونسيون، علاش قال ديك الهضره لهاديك وعلاش قالت له هي جاوبته هكاك. هادو الكومبريونسيون غالبا كيتحطوا. ملي غندخلوا لا كيسيون ديال الاخر ديال التكست ديال لا فورم ديال التكست، كنسولو اول اسئله كي لو جونر دو تكست اي كي لو سون تيب، شنو هو لو تيب، واعطيني لي كاركتيرستيك اللي باش عرفتي انت ان هذا كينتمي لديك لو جونر، ولا او جوستيفي تا ريبونس بحال هكا. دونك انت غتعطيه من خلال هاد لي روبير، خصك تكون فاهمهم، غير فهمهم، ماشي ضروري تحفظوا هادشي، لا تحفظوهش غير فهموه. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدرس، وحاولوا انكم تقترحوا شنو ممكن انني نحط لكم. المهم انا اللي كنفهم فيه بزاف هو بالنسبه لي الرياضيات، الفرنسيه. دونك كنحاول انني نشرح لكم، كنحاول نتقاتل معها حتى انا، واخا عيد نقرا فيها ومازال كنقرا ومازال كنتقاتل معها. الوغ الرياضيات غادي كذلك هي اللي هي اللي كيعجبني نخدم فيها، هي والفيزياء. دونك حاولوا انكم تقترحوا مواضيع اللي ممكن نخدم معاكم فيهم، وشجعوا القناه، ما تبخلوش بالتشجيع. تابوناو وبارطاجيو مع صحابكم، وبون كوراج.